السلام عليكم ورحمة الله. إذا اليوم مع لينيفير الأولى إعدادي لاباج 45 دونك تتمة للفيديو السابق. إذا كنا قد توقفنا عند l'exercice 7 دونك trace cette droite graduée d'origine O, place les points E, F, G et donne leur abscisse. دونك كنا تعرفنا في الفيديو السابق على اش كتعني هاد l'abscisse. إذا هذا هو لا droite graduée وهذا. إذا هنايا نقلناه في الورقة. دونك on a O et 1 2 3 4 5 دونك 5 carreaux 2 très bien. دونك هنايا غنحتفظ la même distance 1 2 3 4 5 وندير 2. عاوتاني إلا بغيت ندير 3 غندير 1 2 3 4 5 خاص تبقى لا ميم ديستونس نفس المسافة. هنا نفس الشيء عاوتاني موان 1 1 2 3 4 5 موان 2 ou etc. Très bien, donc A, E est le point à la distance 2,5 de O. يعني E المسافة la distance مع O هي 2,5 ولكن à droite يعني في la droite هنا. donc هنايا 2,5 donc هنايا عندي 5 كارو 1 2 3 4 5 donc هنايا 5 كارو غنحسب غير النص لأن بغيت أنا 2,5 دونك جوج ونص. دونك هنايا خصني نمدد واحد شوية. دونك هنا 2,5. Très bien, B, F est le point à la distance 0,8 de O et à gauche de O. دونك هنايا بعيدة بصفر فاصلة 8. وكاين في لاغوش كنعرفو كاينين لي نومبر نيجاتيف. دونك هنايا بغيت انا 0,8 غنشد هاد لا ديستونس من 0 حتى لموان 1 ولكن غنقسمها على 10 باش نمشي ب 0 1 0 2 0 3 موان بطبيعة الحال. دونك هنايا الا شدينا هاد لا ديستونس اللي مدايرين هما دونك فيها شحال؟ فيها 25 تدريجة. 25 الا قسمنا على 10 هي تدريجتان ونصف. دونك هنايا ناخد هنايا تدريجة ونصفها 1 2 هنايا 3 4 5 6 7 8 9 et 10. دونك انا بغيت 0,8 هنا 9 هنا 8 دونك هنايا اللي هي F moins 0,8 لحقاش قال ليا à gauche. هنا G est le point à la distance 1,4 de O et à gauche هي في لاغوش يعني في النيجاتيف. دونك هنايا 1,4 دونك هنايا عندي 1 وغنمشي عاوتاني بحال قبيله. دونك هنايا غنحسب حتى 4 ولا نكملو. دونك هنايا جوج ونص 1 2 3 et 4. دونك هذه هي G la droite graduée ci-dessus. هنايا غنعاودو هاد لا droite هذا. إذا هنايا 8 وهذا. دونك B place les points A', B', C' et D' dont les abscisses sont les opposés de celles des points A, B, C, D respectivement. Donc هنا ملي كنقول opposé يعني l'opposé هي اللي قلنا ما بين الصفر مثلا ما بين الصفر و A كاين 3 الكاروات l'opposé ديالها هي 3 الكاروات من الجهة الأخرى يعني l'opposé ديالها هي هنا. أو بمعنى آخر l'opposé ديال مثلا l'opposé ديال موان 2 راه هو بلس 2 يعني كيكون فرقة في الإشارات فقط. هذا هو l'opposé المقابل. دونك هنا إلا بغينا لي بوان A' مع A إذا A بعيدة بواحد جوج 3 المربعات. دونك هنا عندي 0 هنا بلس 1 يعني هنا 1 هنا 2 3 ولا بلس راه بحال قلنا بلس كنديرو ولا ما كنديروش ماشي مشكل. هنا موان 1 موان 2 موان 3 إلى آخره. دونك هنايا A فين كاينة في هنايا لاحظوا جوج مربعات 1 دونك جوج مربعات موان 1 موان 1,5 يعني هنايا
moins 1,5. Donc l'opposé ديالها هو plus 1,5. donc 1,5. donc هنايا هو l'opposé. إذا لاحظوا المسافة ما بين A' و O هي نفسها ما بين O و A. هادوما كيتسموا opposé متقابلين. très bien. دابا B كاينة هنايا donc l'opposé ديالها غيكون هنايا. donc B كاينة هنا. نضرب الروج باش تبان. إذا B كاينة هنا. l'opposé ديالها هو نفس المسافة يعني هنا. مثلا سي دونك هنايا 1 2 بلس 3 دونك سي كاينه هنا دونك هنا نديروها في موان 3 هو لابوزي ديالها. دي فين كاينه دي كاينه هنايا دونك 0 موان 1 موان 2 موان 3 دونك بلس 3. اذا دي كاينه هنا في موان 3 دونك حتى انا غنديرها هنا. دونك دي بريم و سي راه جاو في عندهم لا ميم distance مع O. Très bien. Donc, l'exercice 9. Dans chaque cas, dans le signe de la somme, donc on a le signe, يعني واش plus ولا moins. donc كما قلنا في الفيديو السابق يعني اللي بعيد على الصفر هو اللي كندير ليه السين ديالو. دونك هنايا عندي هاد 52 هي اللي بعيدة على الصفر غندير الموان. هي في لا ريغل الا كانوا بجوجهم نيجاتيف راه حتى الجواب كيكون نيجاتيف. هادي هي لا ريغل. هنا ماشي لو ميم سين عندهم سين مختلفة. هذا موان وهذا عنده بلوس في الجواب. دونك هنا القضية ساهلة. الا كانوا بجوجهم نفس السين هذيك السين هي اللي كنحطو في الجواب حيت هي اللي كاينة. اما الا كانوا واحد موان واحد بوزيتيف واحد نيجاتيف واحد بوزيتيف اللي بعيد على الصفر هو اللي كنديرو ليه اشارته. دونك هذا هو اللي بعيد على الصفر غنديرو اشارته. هذا شكون اللي بعد على الصفر 41 دونك هي اللي غنديرو ليه اشارته في الجواب حيت هما قالك عطيني غير لو سين فقط بلا حساب. هنا هذا 54 ناقص 52 54 هو اللي بعيد على الصفر دونك بليس. هذا هو اللي بعيد على الصفر دونك موان. هذا هو اللي بعيد هادو عندهم بجوجهم نيجاتيف يعني راه تكون نيجاتيف. دونك كالكول لي زيكسبرسيون. هنايا غنحسبوا هاد لي زيكسبرسيون هادو. دونك 10 donc A moins 25 fois moins 28. دونك هادي في الملتيبليكاسيون قلنا الا كانوا نفس الاشارات راه كيكون بلس وغنضرب هذا في هذا. دونك 125 ضربتها في 28 دونك هي 3500. بالنسبة لبي دونك بي عندي 31 فوا موان 17 هي هادي. دونك هنايا عندي سين ديفيرون هذا بلس وهذا موان دونك غتكون موان. دونك هنايا في الملتيبليكاسيون الا كانوا لي سين بحال بحال لاحظوا لي سين بحال بحال راه ديما تعطيني بلس. ولا كانوا لي سين ديفيرون راه ديما تعطيني موان. دونك هنايا دابا نتبعو هاد القاعدة هادي. دونك بلس مع الموان بلس مع الموان كتعطيني موان. ها هي وغنضرب 31 في 17 دونك 527 موان 527. تري بيان. ندوزو ل سي. دونك سي هي موان 1327,5 divisé par moins 4,5. donc la multiplication la division بحال بحال multiplication. donc هنايا السين بحال بحال دونك غتعطيني بلس. ملي يكونوا بحال بحال راه بلس. هادي في الملتيبليكاسيون. والقسمه نديرها قسمه عاديه نقسم هاد العدد على هاد العدد دونك غتعطيني 295. شوفوا دابا دي دونك هادي اي عدد ضربناه في زيرو راه يعطينا زيرو. و زيرو راه بوزيتيف و نيجاتيف يعني بليس و موان بجوج كيتحسب مع هادو مع هادو. هنا موان 676 فوا 309
دونك هنايا عاوتاني نفس الشيء، دونك بحال بحال غيعطيني بوزيتيف، ديما بحال بحال بوزيتيف. وهنا غنديرو العملية، نضربو هاد العدد في العدد ونحطو هنايا اف دونك موان 42 فوا 60 10 divisé par 28. دونك هنايا شنو غادي ندير؟ عندي هذا في هذا عندهم سين ديفيرون، اذا غتعطيني موان، وغنضرب هذا في هذا غيعطيني شحال؟ وغيعطيني 2940 divisé par moins 28. Alors هنا عندي les mêmes signes، donc غتعطيني plus et je multiplie 2940 par 28 غتعطيني 105. Très bien, maintenant l'exercice 11, donc range dans l'ordre croissant les nombres suivants. Donc هنايا en ordre croissant يعني de plus petit au plus grand، من الصغير للكبير. دونك الا بغيت نرتبهم احسن طريقه هي نديرهم في لادغوات غرادوي. maintenant غادي نبداو بالبلوس اللي فيهم بلوس. دونك كاين هذا زيرو، دونك هنايا في لادغوات كاين اللي فيهم بلوس، دونك كاين هنايا بلوس 3 فيرغول بلوس 3 فيرغول بلوس 3. دونك بلوس 3 هو الاول، كبر منه بلوس 3 هنايا 0.33 وهنا 0.0 يعني هذا هو اللي كبر، اذا هذا هو اللي تابع. ومن بعد هذا بلوس 3 0.33. مزيان، دابا سالينا من البلوس ندوزو للموان. الموان كاين هنايا موان 3 موان 3 موان 3. دونك هنايا شكون اللي قريب للصفر؟ واش هذا 0.30 ولا 330 ولا 300؟ بطبيعة الحال 0.30 هو اللي قريب للصفر، يعني هو الاول غيجي هنا. من بعد كاين دابا هذا وهذا، شكون اللي قريب عاوتاني للصفر؟ نديرو هنايا، كاين هنايا 330 وهنايا كاين غير 300، دونك هذا عاد باش هذا هو اللي بعيد على الصفر، هو اللي بعيد على الصفر. دونك انا بغيت كرواسون يعني من الصغير للكبير، اذا غنبدا من هنايا. دونك موان 3.33 هو الصغير، عاد باش هذا موان 3.3، عاد باش هذا الصفر ما طابع الحال معندنيش، هذا بلوس 3 بلوس 3.003 بلوس 3.033. Donc 1, 2, 3, 4, 5, 6 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. donc خصني واحد هنا هو اللي ما درتش، هذا موان 3 نسيتو. دونك موان 3 هو اللي قريب للصفر بزاف، يعني هو اللي هنا عاد باش هذا. دونك هنايا اذا هذا هنا موان 3 عاد باش بلوس 3، دونك هنايا خصنا نزيدو موان 3 عاد باش بلوس 3. donc moins 3 عاد باش plus 3. Très bien, l'exercice 12. Donc voici ce que Mohamed a écrit dans sa copie. Donc Mohamed كتب هذه 6,3 si est supérieur à 0,7. donc شنو قال؟ هذه كاينه، اذا هذه صحيحه. قال donc moins 0,6 كبر من 0,7. دونك هنايا ضاف الموان وهنا ما ضاف والو، بقى لو ميم سامبول. ميمكنش اي موان 6,3 قالك سيبيريور ا موان 0,7. دونك كون بونستو؟ شنو بالك في هادشي اللي دار؟ اللي بان ليا دونك هو ان مثلا هاد 6,3 كبر من 0,7 صحيحه. دونك خاصني نقول إلا ضفت هنايا الموان وهنا البلوس، إذا راه هذا كبر. علاش؟ حيت ديما البوزيتيف كبر من النيجاتيف، هادي ديما البوزيتيف ديما كبر من النيجاتيف. اي دابا الموان الا دخلت عليهم بجوج الموان هاد الرمز غيتقلب، كان هذا هو الصغير ولكن ملي دخلت موان غيولي هو الكبير. اي موان 6,3
0.3 غتولي صغار من موان 0.7. يعني هادي دابا إلا كان عندي مثلا 3 كبر من جوج، ملي كندخل الموان هذا راه كيتقلب، كيولي هذا هو اللي قريب للصفر، غيولي هو الكبير، هذا بعيد على الصفر. دونك هذا هو l'exercice 12. L'exercice 13. Dans chaque cas, indique quel chiffre à écrire à la place des points de façon à obtenir une égalité vraie. Lorsque plusieurs chiffres sont possibles, indique les. Donc هنا شنو هو الرقم اللي غنكتبو في هاد النقاط هادو. دونك هنا شنو هو الرقم اللي نقدر نزيد هنايا؟ مثلا الا زدت هنايا دابا 8 صحيح تولي 185 كبر من 180. الا زدت 7 175 ماشي كبر من 180، اذا 8 او 9. دونك هنايا يمكن نزيد 8 او بيان 9 بحال. دونك نزيد 8 ولا نزيد 9 غتكون ليغاليتي صحيحه، الانيغاليتي بلوتو. بالنسبه لهنايا دونك 0 مع 0 بحال. هنا 0.18 هنا المهم عندي هنا 18، هنا عندي 0.40. دونك باش يكون هاد 0.40 كبر شنو يمكن ندير هنايا؟ هنا الصفر 0.18، اذا صفر بحال صفر، واحد صار مرة، اذا صفر صحيح. الا زدت الواحد 118 ما غتبقاش. الا درت الواحد هنايا ما يكونش صار من الصفر، دونك هنايا كاينه الزيرو فقط. هنايا ندوزو لبي، هنا موان 2. هنا نركز مزيان لان دخلت الموان. دونك هنايا عندي هنايا دو شيفر، جوج ارقام، حتى هنايا نزيد رقم. دونك هنايا تصوروا الا زدت زيرو، دونك 0.4 صغر من 30، ولكن ملي كتدخل الموان كيولي 0.4 كبر. دونك الزيرو ميمكنش. الان يعني الا درت 14 صغر من 30، ولكن ملي غتدخل الموان غتولي 14 هي اللي كبر. دونك الان لا. 2 نفس الشيء. 3 الا درت 3 يعني 34 كبر من 30، ولكن ملي غندير الموان غتولي 34 صغر من 30. دونك 3 ممكن. بالنسبه لدرت 4، دونك هنايا الا درت 4 يعني 44 راه كبر من 30. ملي غتدخل الموان غتولي 44 صغر. دونك حتى 4 صحيحه، حتى 5 صحيحه، 6 7 8 حتى 9 صحيحه. دونك هادو اختيارات من 3 الفوق كلهم صحاح. بالنسبه لهنايا مثلا هنايا لاحظوا هذا راه بوزيتيف وهذا نيجاتيف، يعني هذا ديما كبر. دونك هنايا نديرو اللي درنا غيكون كبر من هذا. دونك نديرو الصفر راه كبر من هذا حيت بوزيتيف كبر من نيجاتيف. دونك نديرو الصفر ولا نديرو الواحد ولا الجوج ولا كلشي حتى ل9 اللي درتي صحيح، كلهم كبر من نيجاتيف. بالنسبه لهذا سميتو النيجاتيف ما عمرو يكون كبر من الزيرو، يعني هذه امبوسيبل. هنايا اللي درتي ما عمرو غيكون كبر من الصفر، ديما خص يكون صغر من الصفر. دونك هذه هنا ما كاينش، هنا امبوسيبل، لان اي رقم درتي هنايا الموان ما عمرو يكون كبر من الصفر. دونك الى هنا انهينا تمارين صفحه 45. شكرا على انتباهكم والسلام عليكم.